الجامعة الامريكية هاي البحيرات والقصور اللي موجودة مال عقارات الدولة اللي هي تسمى قصور. طبعا ما العقارات. النظام. ليش هو عندنا بعد محيط مال المطار؟ ما عندنا محيط مال المطار. راح؟ طبعا كله راح، شقق وفلل واشياء ما ممكن ان نشوفها بعد. هاي المجمعات السكنية وكانه بس دول الثلاثة الاربعة الموجودين الشخصيات، واحد اربع شخصيات مسؤولة عن المصارف، اربع شخصيات مسؤولة عن الاستثمارات، اربع يا رب. شخصيات عرابين مال سياسيين، اربع شخصيات، وكأن الموزع الادوار، انت من فلان حزب انت تسوي هيك، انت من فلان حزب انت تروح بهاي الجهة، وشلون اللجان البرلمانية وهذا رئيس اللجنة من فلان حزب، وهذا نفس الموضوع. موضوع العراق ما ينحل، ما ينحل ما بعد. طول اكو هيك حيتان. ايش عندك بهاي الشخصية حتى اوزع الوقت؟ ايه. ايش عندك اهم شيء؟ هسه ذني قلت لي استيلاء على الجامعة الامريكية، على اراضي، على يعني انا كيف اعطي على اعطي مطار. اعطي قصور صدام؟ كيف انا اعطي الواحد مستثمر قصور صدام؟ زين اقول لك هاي زين الدولة هاي مو ما تقدر تسوي هذا قصر رئاسي. لا، هو مو المفروض ذني يتبعن للسياحة، الاثار، يتبعن طبعاً. الثقافة، طبعا. معالم، قصور تابعه للدولة. طبعا هاي البحيرات وهاي الحدائق وهاي اللي ما ادري شنو، ليش انا اعطيها المستثمر؟ وشنو المستثمر اللي فايدني فيه شنو؟ انا الجامعة الامريكية تعطي فلوس للحكومة؟ هي قاعد تاخذ فلوس من الطلبة، وهاي جامعه امريكية، يعني كل الشباب، كل اولاد المسؤولين يروحوا يسجلون بالجامعة الامريكية على مود السمعة مالتهم، والله انا خريج الجامعة الامريكية. صح ولا مو صح دكتور؟ زين انا شنو انطيها هاي كل الاراضي وكل المساحات وكل يا ابو ابني مجمع سكني بصفها. بنوا مجمع سكني؟ طبعا مجمعات. هسه. مجمعات، انت روح هسه، طبعا كله مخالفة، يعني انت حركة الطيران والهذا اكو اشياء فنية لازم ما يصير هذا البناء العمود الكبير قريب على المطار. الجهات بس عد لي بين ما اروح السامر، عد لي الجهات المتورطه بذني، يعني مثلا منو؟ الامانة، الاستثمار، منو؟ طبعا. جهات عد لي اياها. الاستثمار والامانة وكل والموارد المائية وكل، لا طبعا انت تريد تسوي مشروع استثماري تراجع الامانة، تراجع هيئة الاستثمار، تراجع وزارة النفط، الموارد المائية. الكل متورط. كلها. هو شو يقول؟ اي. ان رجل الاعمال صاحب الصفقات سعد وهيب يقف خلف ترشيح ليث الشاعر لمنصب وكيل وزارة النفط لشؤون الاستخراج. ليش؟ طبعا هذا هو اللي صاحب العقود. لا شلون يحصل عقود؟ هو دفع فلوس. لا، منع وكيل ان يصير. لا، وراه. هو جاب وكيل. هو جاب وكيل ليث. هسه ليث. ليث الشاهر. ليث الشاهر اللي هسه صار وكيل اللي وقع له وزير النفط. نعم، بس يعني هذا مسؤول على الحيتان وعلى كل المحطات، المشاريع وزارة الكهرباء. يمتلك محطة ميسان الكهربائية. شوف هذا سعد وهيب وغيرها، يحاول الاستحواذ عن مشاريع اخرى في ذات المجال. ان المساعي يقودها وهيب بالتعاون مع صهر شخصية، يعني بإقالة وزير النفط. هذا يقولون هذا وزير النفط، لأن وزير النفط جو على أنه أكو فد.